سلام البنات، j'espère que vous allez bien. في هاد la vidéo جبت لكم منتجات محليه، راح نعطيكم رايي فيها. مادام رانا في la période تاع المقاطعه، alors راح نعطيكم رايي في chaque produit ونعطيكم le prix تاعه. نبداو بهاد الماركة تاع Flux Car اللي دايرة ضجه في وقت قصير، ونقدروا نقولوا عليها بديل ارخص لل Ultra Doux. بزاف مليحه، تلقوا فيها sans sulfate وتلقوا فيها normal. سما الناس اللي دايرة كيراتين والبروتين راها كاينه la gamme ليكم. وما فيها les gels douche تاعها بتانيك بزاف شابين، والريحه تاعهم تطول في ال corps، ومشي هذيك les gels douche اللي يقعدوا غير في ال douche. شامبوان يدير 25 mille، l'après يدير 20 mille، وال gel douche ثاني كيدير 20 mille، يعني la gamme في متناول الجميع. ونروحوا l'écran total تاع Protélis اللي عندها حماية عالية جدا وفيها SPF plus 50، وهذه مليحة للبشره حساسة والبشره عاديه. تصيبوا فيها normal وتصيبوا فيها تانيك teintée اللي فيها la BB crème وما جايش كاع، والسعر نتاعها ما يفوت 70,000. ونروحوا للماسك تاع الوجه نتاع Dermactive، هذا مخدوم ب l'argile، تانيك بزاف شباب، ينظف و même يرطب البشرة très très bien. انا هذا بزاف عجبني ويدير 60,000. les patchs تاع ميلا تانيك بزاف ملاح، يقلعوا les points noirs من النيف. بزاف ما يعرفوش كيفاش يستعملوهم، راني حاطه طريقه في الانستغرام، و le prix تاعهم يدير 35 mille. l'eau micellaire نتاع فينيوس هذا محبوب الجماهير، كاع استعملتوه، كاع على بالكم بلي هذا بزاف شباب، و le prix تاعه ما يديباسيش 35 mille. نروحو les déodorants، كاع كنا مولفين Rexona و Dove. رانا في la période تاع المقاطعه، alors الناس اللي تبغي Dove تاع الخيار جبت لكم هادي، يعني بديل تاعها 100%، بزاف كيفها، même الريحة غير هي وتشد لمدة اطول. وكاينه هذيك la deuxième، هذيك بديل تاع Sanex، وبزاف تانيك شابه، و le prix تاعهم في زوج يدير 25 mille 25 mille. وكاينه هذه Flux ال mauve، انا ما عجبتنيش، جاية شوية قاطعه mais تشد زعما، يعني صراحة جاية تشد تانيك دير 25 mille. وكاين هادوك les crèmes تاع المزيل العرق تاع فالز تانيك بزاف ملاح ويشدوا لمدة طويله، انا عجبتني الزرقاء ويديروا 25 mille. ونروحوا les brumes، كاين هذا تاع اليدو، الناس اللي تبغي الريحة تاع المسك الطهارة، هذا 100% فيه مسك الطهارة للشعر وللجسم، و le prix تاعه يدير 70,000. وكاين تانيك تاع baby powder يدير 85,000، فيه ريحه نقا بزاف شباب. وكاين هذا تاع شالين، عندي واحد 10 ايام هكا من بديت نستعمله، تانيك بزاف ريحته شابه، ريحه تاع الصيف، ويدير 50,000. وكاين هذه l'eau de Cologne، شوفوا غادي كي تشوفوها وتحلوها وتشموها، تشموا فيها ريحه فا نيشان، mais غير ديروها تمتم ريحه تروح تما، ما ننصحكمش بها. وهاد la crème تاع فازلين مع عند Protélis تاع اليدين تانيك بزاف مليحة وننصحكم بها. وهادو هما المنتجات تاع اليوم اللي حكينا عليها. نتمنى نكون فدتكم يا لو كان غير بشويه، وتهلاو في رواحكم وتهلاو لي في la vidéo، ونتلاقاو في الفيديو اخرى ان شاء الله.